السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. هذا vlog ان شاء الله في القناة ديالي. ال vlog ديال اليوم هو خاص ب événement ديال YouTube Creator اللي غنتقام في كازابلانكا. دابا الساعة تقريبا كتشير 12 ساعة الظهر. متواجد معايا الان اخ عماد. السلام عليكم. الناس اللي كيخدموا في خفاء في اليوتيوب، عنده قناة تقريبا ثقافيه، داكشي ديال ثقف عقلك وثقف نفسك. ودابا شحال وصلتي من abonnés تقريبا؟ 50000 abonnés. تقريبا 50000 abonnés، تبارك الله. المهم نتحركوا دابا، يلا غنديروا ال départ دابا ان شاء الله، نتلاقاو تما ان شاء الله. المهم خوت، دابا راه دخلنا القاعة اللي غيتقال فيها الحدث. انتظروا دابا الاخوة الاخرين بما دخلوا معنا القاعة، تسجلنا بالاسم ديالنا قبل ما ندخلوا. دابا ان شاء الله غنتظروا بما جاو باش نبداو ان شاء الله. يلا تهلاو في راسكم. المهم خوت، دابا تلاقيت مع الاخ فيصل vlog، السيد تاع الناس اللي كيديروا les vlogs. واش la famille، كنتمنى تكونوا كاملين بخير. مرحبا بكم عند سي محمد، مرحبا بكم عند سي محمد. وطلعنا في هذا الدري حتى هو يطلع، حتى هو يضرب les abonnés. ان شاء الله، ان شاء الله. les commentaires، داكشي كامل عرفتي، ما تدخلوش عليه، تهلاو فيه وراكم تهلاو. شكرا بزاف، مرحبا بكم. الله يحفظك اخويا. صح. الله يحفظك. مرحبا. المهم خوت، دابا معايا الاخ ايوب عاقل. ايوب عاقل. السيد. تبارك الله على حليم، تبارك الله عليه، دير لها تبارك الله على با حليم، تبارك الله عليه، راه كيدير فيديوهات واعرين بزاف، داكشي ديال التقنية، خصوصا حنايا في المغرب يعني محتاجين الدعم ديالكم نتوما. ديروا like. Subscribe la chaîne ديالو، دعموه خونا في الله باش يوصل ان شاء الله 100000 subscribe. ان شاء الله، ان شاء الله. علاش لا. شكرا اخويا، تحية لايوب عاقل. المهم خوت، دابا راه تلاقى ان شاء الله مع الاخ سكوزا، شوفوا نديروا معاه شي كلمة ان شاء الله، كتشوفوا معايا. ونجيو les reports، ما عجبتك الصافي دير dislike وخرج بحالاتك، ماشي انت تجي تريبورتي طيح واحد مسكين بغى ياخذ حاجة وسع راس بزاف، شي حاجة بزاف. المهم العشران كنشكركم بزاف، اي واحد عاونني الله يعز لكم، الله يحفظكم. بارك على ال subscribe. بارك على ال subscribe، خويا العز، ماشي كوكا كوكا اخويا كوكا، ما جبناش. وسكوزا، بغيت نقول لك الاحساس ديالك في التصوير. انا عارف وقتها. وفي هذه اللحظات جميع الاخوان تلاقينا مع السيد. كنت كنصورها. مشاو كلمات حتى حد لا شي. تبارك الله عليك، صورنا ديك اللقطة وراه شحال من واحد باعها لقطة هستيريا خويا، راه ما عرفتش شنو هو. الصراحة شي فيديو والله تاثر فيه بزاف. فهمتي، والله لا اسمح لي، راه عارف خرج من القلب، oui oui، راه كتدوي من قلبك. المهم حنا درنا الرياضة الرياضة. الرياضة ديال العون. كمل كمل كمل، اش قلت؟ المهم 100000 تصور معايا، انا كنت غنخدم، كنت حاسب ليها انا غنخدم انا شحال عام غنزيدو. اللي غتولي عندي نيشان. يعني هاد العدد اللي وصلتي ليه دابا شحال تاع الوقت كتخرج باش توصل؟ هاد العام ونص، عام ونص دابا داز بزاف، شي حاجة بزاف. اللهم بارك. دابا صاحبي عيط لي قال لي الناس اللي بقاو شحال اللي كتصاحب دابا تفيريفات الشيء. مزيان، دابا تعرف على ناس في اليوتيوب، يعني واخا يريبورت ماشي هذا ما عندهم صافي، غير بعدوا دابا غير واحد من هذا الفيديو رسالة ليكم. شوف، كلشي عزيز عليا انا، فهمتي، راه غير بدلوا شوية عقليتكم ودعموا خوكم المغربي. تحية كاع الناس ماشي مغاربه، فهمتي، كيتابعوك ناس اخرين دابا. جزائرية لاحت فيديو ديالك. جزائريين، مصريين، في العالم العربي من طبيعة الحال. وشي ناس دعموني بلا ما نقول لهم سميتو، فهمتي. المهم peace لكم كاملين، شكرا لكاع الدول العربية ولا الدول الاجنبية اللي تعاونوا معنا. العز لكم، الله يحفظك، شكرا بزاف. انا تهضر انا عاون والله كنعاونك الفوزه. قول عليك الله انا وليد لا اهلا. شوف السلام عليكم كاملين. يا العشيان يا ابو سكوزه كي عاوني. كيفاش وقع درتي ديك الفيديو؟ انت عارفين، كلنا عارفين. المهم الدراري الدريات معنا الدريات هنايا، peace. المهم شنو هو ال plan دابا؟ انا كنت كندير يوتيوب، كانت فهمتي عندي جبل الخيالي، فهمتي، واخا عندي 47,000 abonnés كنت كنافس وحدين عندهم 100,000، 120، 200,000 abonnés، فهمتي. وال plan شنو هو؟ بنادم جابك غادي طالع، وصلت لواحد المرحلة وصلت 47، فاش وصلت ل 30,000 دغيا جبت 47. كل نهار واش كنضرب 1000، 2000، 1000، 2000. بنادم ما غيحملش طبيعة هذه القضيه، بطبيعة الحال راكم عارفين، وغيبغيو يطيحوا. وبنادم فهمتي دابا هاد ال domaine هذا ديال ال gaming صعيب بزاف، فهمتي، صعيب بزاف. خاصك مادة باش تدخل ليه، خاصك PC gamer داير 2 مليون، عارف الحال بنادم كله كيفاش داير. المهم بنادم صحاب لاباس عليه وكيبغي يطيح، يعني راه طيحت هانيه. انت انا اتصور معايا اول فرصة اللي هي 50، هي 1000 درهم، 1000 درهم فهمتي، هي 100 دولار تقريبا. هذيك 1000 درهم اول فرصة غنخرجها كنت غندير بها شحال من حاجه، فهمتي. وكل مرة غنخرجها كنت كل مرة غنطور بها حاجه، غنطور بها حاجه. ملي شفت بنادم صافي جاني الانذار الاول، صافي طلع لي الدم. و une fois جاني الانذار، دابا كنت كنمونطي واحد الفيديو من 2، تصور معايا من 2 وانا كنمونطي حتى 5 الصباح هادشي في الليل ياك. وملي كملت درت ال render، خصني ن render الفيديو، كندخل جوجل كنقلب مسائل statistiques، مسائل بحال هكا. المهم تنقلب كندخل chaîne كنلقى strike، صافي strike، فهمتي، شي حاجة اللي غتحطمك بطبيعة الحال. وكان شي كيهدو فيا، فهمتي، يعني ما جاتنيش غريبة بزاف، ولكن ما توقعش انا يوتيوب غتيقهم هما اللي هما haters وما غتيقش ال creator، فهمتي. هذه اللي ضرتني بخاطري. وسبحان الله، انت مثلا مكتبه لي الله انه كيفاش جاني انذار، يلا بغيت contacter اليوتيوب اش وقع ليا، يلا بغيت connexion مشات، يلا تصور معايا connexion مشات. مشيت نهار الصباح ياك، خديت مشيت مع الوالدة باش نخلص connexion، رجعت ليا connexion. تصور معايا une fois غتدخل connexion، غتدخل اول حاجة فيسبوك تبغي دير شي فيديو، piraté عليك فيسبوك. تصور معايا قعدت نهار ما ناعس، تصور معايا ما ناعس، صافي نهاري فهمتي اي بيا حال بزاف. حاولت نرجع الفيسبوك، انا 4 سوايع نهضر معاه ولا قاعد تضحك علينا فوق، راك عارف. المهم رجعت فيسبوك، صافي شفت يوتيوب و contacté ت يوتيوب، ردت عليا قلت لي لا ومع الصح، وهذه فهمت طلع لي الدم انايا تاقش بال haters واللي ما حاملينكش، وحاولت نفهمهم مزيان، خاصني في التفاصيل وكل شيء، ولكن ما تيقاتليش، ولكن ما تيقاش creator اللي هو الصانع المبدع المحتوى، وتيقات ال haters. ماشي مشكل، حاله خاصه، ماشي مشكل. هادشي خلاني ندير فيديو. والفيديو اشنو نقصد به كله؟ الفيديو شنو هو ال concept ديالو؟ شنو هو؟ انا هضرت مع ال haters، فهمتي، هضرت مع ال haters وصراحة بينت لي الحالة ديالك، قلت لي الحالة ديالك نتايا انك انت hater وما حاملنيش، كانت حالتك احسن مني وريت المسائل بعد، يعني عطينا واحد شوية الثقه. انا خرجت كنت غنطول بها شحال من حاجه، ونطول الحالة ديالي، راك عارفين. فهمتي، واحد خارج من الدار، فهمتي، الوالد انه تيقول لك درت 18 عام خاصك تخرج تدبر على راسك من الاخر، وانت تمشي تبعتي ال domaine بعد شوية من القرايه، فهمتي، كنتي كتبعد من القرايه، بطبيعة الحال راه الوالد غيتفقس عليك وغيقول لك سير وهذه. المهم مشيت عند الوالد جده، ماشي والد، جده، وكنوجه لها تحية من المنبر، ماما درتها. لا، المهم نكمل لكم. المهم انا واحد الفيديو هضرت مع ال haters اللي ماشي حملونيش، قلت لهم الحالة ديالك احسن مني، صافي بعد من هنا عطوني شوية الثقة مع هاد الفلوس اللي غنجبدها غنطور بها شوية بشويه، ونطور ونطور ونطور. وعارفين ال CPM اللي دار في المغرب ميت، شحال من واحد عارف ال CPM ميت هنا. المهم لحت الفيديو، مشيت خرجت عليا الدم، لحت الفيديو خرجت هضرت مع ال haters قلت لهم بعدوا مني وهادي، وطبيعه الحال هو انه الناس ما قلت لهمش عاونوني، فهمتي، راه غير بنادم بقى فيه الحال، وشي وحدين مشاو تيقول لهم انا عاونت كوزا وهادي عاونوني هاني، فهمتي، بقى فيه الحال باش هادو غير ياخذوا سميتي باش يديروا شي حاجة ينصبوا على بنادم. تعال انا نحط les liens ديال ال PayPal، نحط المسائل ديال اللي تحت واللي بغى يترطى. المهم بنادم شفت حتى الراي ما 10 دقائق 15000 مشاهده، شي حاجة اللي خيال علمي. المهم وكنعاونوا خالتي وليد. انا البيبي. بزاف خويا، الله. شحال وانا تنعرف فيها السيس؟ واخا سيدي، donc كاين live ديال يوتيوب هو اللي جديد، كاين consultation ديال la chaîne ديالك، هاد اللعيبة هادي كانوا كيديروها ملي كتكون عندك 10000 abonnés، يوتيوب كيهضروا معاك، هما كيهضروا معاك وكيعطيوك، كيقولوا لك شي حوايج خصك ديرهم ما كنتابعش بهم في la chaîne. غير هاد المرة ولاو كيديروها من 100000، ما بقاتش من 10000، كتوصل 100000 عاد كيديروا consultation. من بعد كاين فعاليات ورشات الاعمال، هادو جداد هما اللي ولينا تنديرو دابا، باقيين ثلاثة ديال الدابا هاد العام. هذيك علاش ولاو كيديروها؟ باش يمنحوا للناس اللي عندهم les vidéos طوال يوليو يمونيتيزيو اكثر les vidéos ديالهم. مع شحال هادي كان الاشهار كيدوز غير في الاول ديال la vidéo قبل ما تبدا la vidéo، ودابا في هذوك les vidéos طوال كيخلي لك انك تطور اكثر، كان tu monétises اكثر la vidéo ديالك. المهم الخوت دابا عندنا واحد الاستراحة خفيفه، غندير واحد الاستراحة كيف كتشوفوا معايا الاجواء كي دايرة. انا مع محمد حليمي، تابوناو عنده وشجعوه، وحنا ما بيناتنا خاصنا نشجعوا بعضياتنا. Subscribe. سلام، معكم زينة ديال la chaîne زينة أقناو. اليوم حنايا في YouTube Creator Day مع محمد حليمي، تابوناو la chaîne ديالو، les vidéos ديالو واعرين. شكرا. المهم خوت دابا ال vlog راه سالا، كان صراحة حدث واعر واعر بزاف. معايا الاخ السيمو حتى هو كان حاضر معنا، داز vlog ان شاء الله واعر. نتمنى ان الفيديو يعجبكم، ما تنساوش انكم تابونوا عندي في القناة ديالي، ديروا like الفيديو شجعونا، ديروا subscribe القناة، like الفيديو، شي commentaire تحفيزي. السيد تا هو يلاه بادي، سي خالد، السيد تا هو راه يلاه بادي تبارك الله، عنده قناة، عنده فيديوهات زوينين، ما تنساوش انكم تشجعوا، ديروا لي تا هو subscribe. ها السمية ديال ال chaîne ديالو غطلع لكم دابا في الفيديو، ديروا لي subscribe في الفيديو ديالو. تهلاو في راسكم.